اليوم يتهمونك بالتحرر، انت شخصيه متحرره. لا مو ما زال. ما زال. ليش ما زال؟ شخصيه متحرره دائما الناس تقول على امانه شخصيه متحرره. ما قبل لمك تاهل والحين انت مو متحرره، تغير الوضع، كل شيء يتغير الحين. الحين لما اشوفهم شو يسوون قاعد اقول انت ليش قلت لي يوم كنت ياهل حسستيني ان الموضوع قبل 20 سنه؟ انا اقول لك ليش، لان انا لما صرت 30 من 3 سنين اكتشفت اني انا متاخره على سالفه الوعي اللي انا وصلت له، على سالفه التصالح مع الذات، النظره، الحياه، الناس، كل شيء رياليتي. زين انا تاخرت على ما استوعبت. انا عشت حياتي عنيده، ابي اسوي اللي ابي، انا متحرره، انا وايد غلط. راكبه راسك وايد غلط، وايد بالغت، ومرات طالت شو انا ايش قاعده اسوي. نعم متحرره فكريا ومتحرره من اني اكون جزء من بعض الناس اللي عندنا في المجتمع اللي تنافق بعضها واللي تعيش على وتحلل وتحرم على كيفها. اي نعم انا متحرره من هذا، لكن انا جزء من هذا المجتمع، غصبا عني بحترمه، وغصبا عني اذا في شيء مو عاجبه او غلط بالنسبه له ما اسويه امامه، حتى لو انا غلط ما غلط قدامه. لا اكيد تغيرت، واللي اشوفه الحين قاعد يصير قاعد اقول انا ما كنت كذي، وكلوني بكشوري فيصل. انا بداياتي عشان حفروا على عصاقيلي، عشان كم انا ما سويت شيء، انا جد I didn't do anything، ولا واحد صفر يمهم ولا شيء. تو ماتش اللي قاعد يصير، اللي قاعد يصير الحين شويه. لا استحي، لا استحي وايد اشياء. شو اللي قاعد يصير اليوم؟ قاعد تشوفي نفسك ان انت كنت ابدا شلون؟ قله ادب، جرأه، جرأه زياده لزوم. اوكي يعني انا مع الزماله، مع الغشمره، مع الميانه، النادي اللي اروح اخلط، بس في حدود لأي شيء بالعالم. حرية شخصية. وين حرية شخصية؟ عماني يقول لك شنو؟ حرية شخصية. ما أوري حق الناس أنت جزء من هذا المجتمع. أنت بالكويت، أنت مو في شيكاغو. يقول لك لا تشوف، مو عاجبك عطني أنفولو ولا عطني بلوك. منو قال لك إن أحد مسوي حق أحد فولو؟ المشكلة إن الناس الثانية قاعدة تسوي بوستات، وقاعد إحنا شو اللي إحنا شلون قاعد نتابع شنو قاعد يصير؟ مو إحنا اللي قاعد نتابع، سوري، الإكسبلورر. غصبا عنك يجيك واتساب ولا يجيك من شايف ماي جاد. مرات ما ودي ابطل الانستغرام من كثر اللي يعني اليوم اللي قاعد يصير بالسوشيال ميديا عند البعض. وصل الى مرحله قله ادب. وصلنا الى مرحله قله ادب اليوم بالسوشيال ميديا. إيه حتى في الحوار، حتى في التعبير عن الراي، حتى في اصلا احنا كبشر تغيرنا. نتمنى زوال نعمه بعض، ما قلنا نحب بعض، قلنا نشذب على بعض، ننافق على بعض. اي لوك ات ذم اند ام لايك الحمد لله اني انا صحيت على الدنيا وصرت اشوف جي اقول عشان كذي عازله نفسي. فهمت ليش انا بعيده عن الاضواء؟ حتى بالحياه انا عازله نفسي، دائرتي وايد صغيره. انا وصلت السؤال.